السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناتكم شهوات اسعد جاد. اليوم جبت لكم واحد الوصفه، حتى هي ديال البرد، صراحه زوينه. هي وصفه او سيرو بالنسبه للوليدات الصغار اللي كتجيهم السعله او الرواح كيجيهم بزاف وهما باقيين صغار. هاد السيرو كيجي زوين وبمواد طبيعيه، يعني ما عندوش حتى شي ضرر على الطفل او الدري الصغير، وفيه منافع جد صحيه. هنا عندنا اللفت الابيض، كنشدوه كنقيوه ونغسلوه، كنحكوه في الحكه كرقيقه بحال هذا الشكل، كنحكوه على هذا الشكل، وكناخذوا معلقه كبيره ديال السنيده كنديروها في واحد البواطه، كنديروا اللفت اللي كنحكو نديروا عليها معلقه ديال السنيده، وكنسدوا ديك البواطه وكنخليوها واحد 3 سوايع او 4 سوايع. هذيك اللفت كطلق لينا واحد الماء، واحد جيل كيكون شويه ثقيل. هذاك السيرو ديال اللفت يمكن لينا نعطيوه للوليد او الطفل كل ساعه المكانه، كنعطيوه معلقه صغيره كل ساعه المكانه، كنعطيوه معلقه صغيره ديال هذا السيرو. وهذاك اللفت اللي كيبقى لينا، يعني كيطلق لينا الماء، وهذاك اللفت اللي كيبقى لينا حتى هو يمكن لينا ناكلوه حنايا الكبار، او الا كان الدري او البنيته يعني كببرين شويه، يعني كيمكن لينا نعطيوهم هذاك الخليط ياكلوه يمضغوه ويسرطوه. صراحه هاد الوصفه عندها منافع صحيه بزاف، يعني كتخرج لهم هذاك الميكروب وهذيك الوسخ اللي كيكون عندهم في الصدر، كيخرج. وبالتجربه يعني انا كنجربها، يعني الحاجه اللي كنحطها في القناه ديالي والا كتكون مجربه وعندها عندها منافع، وعندها واحد ليفي اللي هو زوين بالنسبه لوليداتي. السيرو ديالي ها هو واجد. ملي كنخلي اللفت مع سنيده واحد 2 سوايع ولا 3 سوايع، كتطلق ليا هاد السيرو هذا، كنصفيه بالصفايه كيطلق ليا هاد السيرو، كنعطيه للوليد او اي واحد يمكن ياخذ هاد الوصفه، سواء الناس كبار او صغار، معلقه كل ساعه. يعني كتخوي كاع داك الميكروب وداك الشيء كله اللي كاين في الصدر. وتا هاد اللفت هادي اللي كتبقى لينا داكشي اللي صفينا، يمكن لينا ناخذو حنايا الكبار او الدراري، يعني اللي كبابرين شويه، يعني كتجي حلوه، يعني ما كتكونش مسوسه ولا شي حاجه، كتجي زوينه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله تستافدوا منها وديروها لوليداتكم. صراحه وصفه زوينه وكتنفع وسيرو طبيعي. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم الوصفه وتجربوها. شكرا على المتابعه، ما تنساوش تشجعوني باللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم، واللي اول مره يدخل لاشين ديالي يتابونا معايا باش ديما يوصلكم الجديد ان شاء الله. شكرا، الى اللقاء.